صباح الخير. عاملين ايه؟ معانا بقى المسخن الفلسطيني. تعالوا بقى نشوف مقاديره ايه. معانا بقى اوراق، معانا بقى بصل حلو كده 4 بصلات كبار. تمام. توابل بقى، فلفل اسود، ملح، كزبره، كمون، بهارات فراخ، حبهان، والبطل بتاعنا السماق وزيت الزيتون. تمام. هنا هنحط حوالي تلت كوبايه من زيت الزيتون، وهنحطهم على بعض وهنقلبهم كويس جدا. وبعدين هننزل بالفراخ. تقدري طبعا تعملي بالفرخة كاملة، صدور، دبابيس، اوراق كده يعني. تمام. وهتبلهم مع بعض. يفضل يبقوا ليلة كاملة، ولو انتي هتعملهم في نفس اليوم يبقوا ساعتين مثلا. هنا خرجتهم بقى من التلاجة. تمام. وحطيتهم بقى في الصينية ودهنتها طبعا، وحطيت معاها البصل، وهدخلهم بقى في الفرن لمدة ساعة. تمام. وهنا بقى بعد الساعة نقلتها في صينية تانية بايركس، وحطيت بقى من الصوص بتاع البصل. حطيت طبقة، وبعدين انا كان عندي هنا عيش سوري فحطيته، ودهنت بقى الصوص بتاع البصل وغطيته. حطيت طبقة تانية، حطيت 2 يعني قطعتين من العيش السوري. وبعدين بقى ايه، رصيت عليهم الفراخ، وحطيت بقى صوص البصل حواليهم كده. تمام. وهدخلهم بقى الفرن تاخد وش حلو كده بس. وكده بقى شكلها لما طلعت من الفرن ما شاء الله تبارك الله، والطعم حكاية، يعني طعمها جميل جدا. انتي ممكن بقى تزينيها بمكسرات اللي عندك، مفيش مشكلة خالص. انا كان هنا عندي بيكان حطيت كده منه شوية. هو في صنوبر بقى ولوز وكلام بس مش متوفر دلوقتي يعني فحطيت اللي عندي بس. وبالهنا، وما تنسوش اللايك والشير، واشوفكم على خير، وباي باي.